Guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعت لكم فيديو جديد، والفيديو هذا باش يكون glow up بالعرس. Okay، كيما قاعدين ترى في حالة شعري، شوفوا محلقوني. دوشت نهار الخميس، خميس خميس دوشت. حاسيلو ال glow up باش يكون فيه، تدخل ندوش. ما تنسوش تعملوا اشتراك وال like و comment، وترقبوا فيديو نعمل لكم مرة أخرى قوي جدا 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 جدا. Yeah، peace. Okay guys، باش نعمل واحد توا. I do my nail، أو احزروا ال color. Guys، لبست فضيلة وزيت ليلة هكا وبلرتي وعملت مكياج. هزت كذي من عند Shein. حق كملت this watch من عند Shein، زادا quality يستحفونا، وال bag هذيا تصورها لكم. So باش نجم نوريكم outfit كامل. ممكن نخرج برا نشوف الضوء والدنيا الكل. هاي ال bag حكيت لكم عليها من Shein، تصورش واحد ما يعرفهاش. حبيت نهز معايا bag فيها brosse وشكاير وهوايش. وهذوما زمان Shein و this one. حبيت نجرب ثلاث حاجات، حبيت نجرب ثلاث حاجات فيها. حبيت نوريكم ال outfit كامل. So باش نمشي وباش نوريكم كي جبت تليفوني حقا تكسر ولا فشل تضرب، ما نعرفش، ما جاش ناخذ capture نوريكم كيفاش، اما طرحت لكم تصويرته كيفاش التليفون هذا تكسر. هكا فيه، هكا فيه خط هكا طويل عريض، جاي في الجنب منا منين نحل التليفون الكل. ما عرفتش الحق، في بالي باش نصور لكم الكل، كما جبتش. المهم هذه القفا، ما عرفتش القفا شنيا. وفي الليل عنده شيء، عنده شيء وما يعرفش شنو معناه شيء is DJ. Okay، yeah. Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعت لكم في النهارات، الحق ما حسبتش نهارات. باش نحكي لكم حاجة صارت. تليفوني تكسر، l'afficheur نتاعو تكسر، so هزيته يتصلح، وامبارح في الذبيحة روحت بيه. So روحت بيه في الذبيحه، صورت لكم ورجعت امبارح في الحنه الصغيره. رجعته امبارح يتصلح، خليته عنده نهار كامل. اليوم باش جبته باش تصلح وتريقل ولا parfait. Bref، so امبارح، اليوم احنا نطلع عروسة كبيرة باش تجي في الصالة، so باش نلبسو مع بعضنا، نلبسو اكسسوارات مع بعضنا، نمكجو مع بعضنا. تو باش نجي نجبد شعري جبدة باهية، اسطح الجامع، نرجع لكم شعري مجبود نظيف. اول حاجة باش نعمل نمشي ندوش باش نغسل نص بدني، حاسيلو باش هكا باش نعمل gommage ياسر هكا تحفون، حتى الريحة تهبل باش تطلع. So باش كريت حاجة، خديت حاجة ياسر مزيانة وياسر من les couleurs préférées نتاعي. So الفيديو متواصل، مازال غدوة حنتو وبعد غدوة المروح، هذاك ما نعاودش تكسر تليفوني مرة أخرى. So guys، اليوم حنتها هي في الصالة كيما قلت لكم، باش نعملو get ready with me، get dressed with me. شفت صورتها بعضنا، نوريكم الأجواء، باش نصور لكم برشا أجواء متاع عرس، حاسيلو عرس تونسي 100%. الفيديو هذايا باش نلبس، باش نمكش، باش السوارات، c'est tout. L'étape الأولى باش نقدو الشعر كما قاعد نديرو فيه. امبارح عملتو هكا، اسمه Babyliss. امبارح عملتو Babyliss وجاي ياسر تحفون. نشوف قصتي كيفاه نطلع في اوتو نطلع. So جبت شعري فيسا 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 مزيان على الاخر. كملت شعري هدايا بفضل مي ملوكة شعري ان شاء الله. حاسيلو باش نلبس توا. هشي هشي علينا واللي عملنا يودينا، هشي هشي علينا واللي عملنا يودينا، هشي. عالشيكات والزيتون والبروجرام بس الحال سلم على دار الله يسهل. Hi guys، كيفكم؟ مرة جديدة رجعت لكم، مرة لكم بحنة العريس. Donc اليوم حنة العريس ومستغربين شو اللي لبست. So مستغربين شو اللي لبست. الحق قعدت اختار نمشي على اليوم، اختار جايب فنان شعبي هاك شوية اللي غني شو مزود وكل، اللي غني سمرة حبك تعبني شخشبني غلبني شقلبني موجة في بحر سمرة يا سمرة. لا علينا. So اليوم شمس خليل وحبيت نجي نحكي معاكم شوية. جبت شعري ولبست البوكم، لبست جبت هذه نمشي بها نتعشى بها وكل. So انتم تو مستغربين تقولوا ايش بها هذه توا جاي تحكي معنا. So ما عرفتش est-ce que باش نحكي معاكم والا لا. خاطر ما نعرفش باش نجم نتكلم في وسط الفوضى والجوج هذاك الكل ولا لا. ان شاء الله ناخذ، ان شاء الله نصور لكم الاجواء، العشاء، الحنة، العرايس كيفاش جابوا الحنة باش يحنوا، كيفاش نشطحوا، كل الاجواء الكل. ان شاء الله نقدر نصور. ومازال نهار يوفى العرس اللي كان مبرمج له عنده قداش من شهر، يجي نهار وفاء باش يوفى غدوة. So yeah، تنسوا تعملوا اشتراك، like، comment، وتعملوا طلة على الانستغرام وتيك توك والسناب بتاعي وتعملوا follow، so باش تشجعوني باش نزيد نعمل فيديوهات اخرين. انكم نقاش التفاعل، c'est normal اني ما عادش نجم نهبط quotidiennement برشا، كل quotidiennement ما نجمش باش تقال بالعربي، ما عرفتش كيفاش تقال بالعربي. So yeah، bisous، ان شاء الله نفقد، ان شاء الله نجم نصور لكم بالتخليلة كاملة. Yeah. احلى عيد واحلى لما كنت انا في واسر سكانه يما كنت تفاح، لما كنت انا شكو على قلبنا يما شوفوا جراح امان امان امان، يلا. اسمع، تحتكم يا اصحابي اللي شايف عيني شيشة شيشة يا راني، شيشة شيشة يا راني. قلبي والغالي حيران، حيران، كل على قرابة ثنية، كل على قرابة ثنية. لكنكم بالله يا اصحاب انا شايف عيني. So guys، اليوم اليوم الأخير في العرس. So اليوم اليوم الأخير في العرس. So اليوم المرواح اللي هو يوم الزفاف. اليوم عروسة لابسة روبة بيض وهي لابسة costume، نمشيو للصالة وكذا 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 وكذا، برشا أجواء. So اليوم آخر نهار في العرس، العرس المنتظر قداش من شهر قريب يوفى. نفس الجملة اللي قلتها قبل ما قلتهاش، mais يسقط. العرس المنتظر عنده ملي صلعت إيه ننتظر فيه العرس هذايا. En tout cas فيسع تعدى، فيسع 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 فيسع، ما تعديش، تحسش حتى على الوقت وقتاش وكيفاش تعدى. So باش نلبس حاجة simple، وباش نلبس outfit اليوم باش يكون simple مرتاح وتحفو. هذوما الكل ملمومين في واحدة برك، في لبسة برك. So stay tuned لل outfit باش نعملو أسرع مكياج يتعمل في العالم بال mousse nettoyante تاع Eco Village. حق تحفون، بديت نجرب فيه جربت تحفون، وتوا ونعمل بعده زادة ال gamme. نتاع الماء ورد 100% tunisien، 100% ماء ورد تاع Eco Village، 100% naturel. نتاع زادا Eco Village، نحطو هكا just المروح هكا، نروح هكا. so yeah، شوفوا هكا يعطيكم هكا hydratation للبشرة ماهوش عادي، ينحي الخلايا الميتة وكل. ماء الورد الحق تحفون على الاخر. نحلو هكا عيني ونهبط شوية هكا باش نلبس تك تك باش نرجع لكم بال outfit كامل كامل. وال pull من عند زارا ومشيتو عنده عامين، واليوم كان مكتوب باش نلبسو، ملبستوش حتى مرة. so نلبس بس يعني باش نحي بس swatch ماشي ان باش نلبس بس من الكوخ. بشكل هيك. So guys، yeah، هوني donc إذا أروز شوية مش باش نجمو تراني بالكدا. So guys، هوني نجمو نكونو في الفيديو بتاعنا. ربي يهنيه وربي يهني كل عرايس 2025 والعرايس اللي باش يعرسوا. So هوني نجمو نكونو في الفيديو بتاعنا. متنسوش تعملوا like للفيديو، comment، اشتراك، وما تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة لحتى كل عرس نزيد نبارتاجي معاكم. والعام الجاي عنا عرس يقرب لي، مهم بصفة ماهوش normal، العرس هذا يقرب لي يقرب لي يقرب لي. so اعملوا اشتراك باش تعيشوا اكثر اجواء واكثر حاجات chargées، كل مرة بس chargé برشا. so yeah، bisous.